أأسبلت دمع العين بالعبرات، وبت تقاسي شدة الزفرات، وتبكي على آثار آل محمد، وقد ضاق منك الصدر بالحسرات. ألا فابكهم حقا وأجر عليهم عيونا لريب الدهر منسكبات. ولا تنسى في يوم الطفوف مصابهم بداهية من أعظم النكبات. سقى الله أجدادنا على طف كربلاء مرابع أمطار من المزنات، وصل على روح الحسين وجسمه طريحا لدى النهرين بالفلوات. أأنسى وهذا النهر يطفح ضامئا قتيلا ومظلوما بغير تراتي؟ فقل لابن سعد أبعد الله سعده، ستلقى عذاب النار واللعنات. سأغنت طول الدهر ما هبت الصبا، وأغنت بالأصال والغدوات. على معشر صلوا جميعا وضيعوا مقال رسول الله بالشبهات.